راه ما راجلش. وتشوف لها غادي قدامكم ودير abonner فابور وطلعوا لنا شي ال niveau صاحبي تاعي، ندخل الانتخابات، طلعوا ال niveau. السلام عليكم الاخوان، صباحكم سعيد. اليوم توجهنا لجبال الاطلس، بالضبط للسوق ديال الخميس ديال اسني، باش نبارطاجيو معكم الخروف البلدي المعشب ووجدي. وما تنساوش الاخوان تدعمونا بشي متابعه للقناة وشي like وشي commentaire الا كان شي تعقيب ولا شي حاجه. مرحبا، تابعوا معنا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. السلام عليكم، شحال هاد الخير؟ المهم شحال داز؟ 100. الله يسخر، الله يجيب التيسير. 120، 120 قال لك. عندك المليح تبارك الله، والله الا الله يعطيك الصحة. ما شحال هذا تقريبا؟ 84. الله يبارك، 84. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ بخير الله يحفظك. ما شحال عطيني جملة هنايا في هذا البدري هذا؟ 13 جملة. كاين المليح تبارك الله. شحال هذا؟ 74 تبارك الله. اللهم بارك. السلام عليكم، شحال الخير تبارك الله؟ 40. 40 الله يبارك. اش دير فمو؟ سداس. سداس تبارك الله. السلام عليكم، شحال الخير هذا؟ نعم. شحال الخير تبارك الله؟ كيس 46، كيس 40. اش بغيتي ذاك؟ خليت ولا اش بغيتي؟ تنصور غير الاثمنه، تنصور غير الاثمنه. يلا صوروا. اي الله يحفظك، الله يكبر بك، الله يجيب التيسير. امين يا الله يحفظك. رب. السلام عليكم، شحال هاد الخروف تبارك الله؟ 90 تبارك الله، الله يجيب التيسير. واحد شوية ما غاديش نقول حتى العشية غير. تبارك الله. زيد 100 درهم انت راه حشم. والله الا قلت لي 64 والله انت زيد 100 درهم. واش السمونيه؟ والله يوسف. 60000 ودا الحاج هذيك تاعنا فوهري وين الصح طيقه ها توقتي النخليل. طيب شحال خرج هاد المبروك اخويا؟ هذا 70. 70 الله يسخر لك. اي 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 شنو خامل؟ شحال والد هاد المبروك؟ 80 الله يجيب التيسير. قال لك 80. جيب لي هذاك العاود اللي بعت لك. والله لا. تبارك الله. شحال هذا؟ هذا شحال؟ 96 تبارك الله. هذا بعدا نقولوا 96 ولكن تيقول لك 80 شي حاجة ديال يقولوا لا اله الا الله. الله يحفظك. وهاد الحليات كاع شحال؟ هادي 36 تبارك الله. وراه العيد الدرويش راه بحال هادشي حليه كذا. ما باش ياكل. لا اله الا الله. شحال جدي؟ 30. اي الله يبارك. وبنيدان وبنيدان. شحال الحلي؟ 35. كويس. شحال مشى هاد المبروك هذا؟ 60. 60 تبارك الله، الله يجيب التيسير. تبارك الله. شحال مشى هاد الخير هذا تبارك الله؟ 90. 90 تبارك الله، الله يجيب التيسير. 70. الله يجيب التيسير، الله يحفظك. شحال الخروف؟ 84 لا الله يسر. شحال اخويا الخروف هذا؟ 90 تبارك الله، اللهم بارك. الله يجيب التيسير. ما شحال الخروف هذا؟ 74. الله يسر. 94. اي تبارك الله، اللهم بارك. الله يجيب التيسير. تبارك الله. المليح شد المليح. شحال هذا الخير هذا؟ 120 تبارك الله، اللهم بارك. الله يبارك، الله يجيب التيسير. الله يحفظك. هذا اخويا 80. 80 تبارك الله. وهذا الاخر 95. اللهم بارك تبارك الله. ما شحال هذا؟ هذا الاول هذا هذاك الباعي. الرباعي شحال؟ هذا عطاونا هذاك الكبير عطاونا فيه 96 92. 92. هذاك اللي جيت الكبير كاع. هذا الاخر عطاونا 84. اييه. هذا عطاونا فيه 80. 80 تبارك الله، الله يجيب التيسير. 70. شحال هذا اخويا؟ 150 كان هي. بجوجهم تبارك الله، الله يجيب التيسير. حمرة الراس تبارك الله، اللهم بارك. 76. الله يبارك تبارك الله. ما شحال الخير هذا؟ شحال الخير؟ 48. الله يبارك، الله يجيب التيسير. الله يحفظك. هذا ما ديال من هذا؟ ديالك الوالد؟ ديالك هذا؟ شحال الخروف الحاج؟ ويقول لنا حنا بغينا نعرفوا الاثمنه ديال السوق. شحال الخروف اخويا؟ شحال الخروف الوالد؟ شحال؟ تبارك الله. شحال الوالد؟ 76. 76 تبارك الله. يمكن قلبها قلب درهم 86. كاع تغسل الحليب كاع. 43 له. المليح. شحال هذا الوالد؟ 70. 70. انا ولا شطب ولا غالي. شحال الخير اخويا؟ 120. عطينا. كويس. شحال؟ واش تا هو ويكرو. شحال نعمل؟ 90. السلام عليكم. شحال مشى هذا الخير هذا؟ 86 تبارك الله، اللهم بارك. الله ييسر الامور، الله يحفظك، الله يكبر بك. السلام عليكم. كي داير عم سيدي؟ الله يحفظك. شحال هذا الخير هذا؟ اخويا عطاونا 110. 110. لا عندك المليح تبارك الله، تبارك الله. وهذا المبروك هذا 120 تبارك الله. اش جايين في السن ثنايا ولا؟ اثنين تبارك الله. اي هذا 140. لا غير 130. 130 تبارك الله، الله يبارك، الله يجيب التيسير، الله يحفظك.